مثال عندنا بال multiplexer حجي، implement the following باستخدام 4 ل1 and هنا 8 ل1. 4 ل1 شرحت لك اياه استوى، راح اشرح لك 8 ل1 حتى تستفاد من يمه. حجي، عندنا جدولنا وعندنا خراجاتنا، فما يحتاج اجزء لان انا اريد اشرح على ابو 8، فيبقى ابو 8 كما هو. اشرح عليه، اخلي هنا قلنا فوق 1 وجوا شنو؟ 0 ارضي. okay، واذا نحتاج هسه نسوي. فعندنا هنا اللي هذا I naught، هذا I 1، هذا I 2، هذا I 3، هذا I 4، هذا I 5، هذا I 6، هذا I 7. okay، ال I naught لمن واصل؟ شنو اخراجه؟ 1. اذا قبل I naught لمن اخراجه؟ راح للواحد. I 1 شنو اخراجه؟ 1. همينه I 1. بس هذا ليش طلع؟ لان ترى اعتماد على على الجدول. لا، مو على الجدول، على على هذا، المعادله. ايه، على المعادلات. يعني يفتهم الحجي لو كاتب لنا المعادله. ما كتبنا المعادلات. المخرجات. كتبت المقطع ذاك السابق. بالمقطع الاول موجودات. مقطع السابق. اكتب لك اياهن. خلينا نعيد. ايه، هاي معادله.